هاد راس l'avocat في الهضره، وان شاء الله يخسر، باش في الاخر نقولوا ايوا كان فيك فهمات، وعلاش حيدتوا هذا باش تجيبوا هذا؟ الكره غتضرب poteau وغتخرج. حنا خدامين، الدراري خدامين وباغيين البلاد ديالهم، كيتقاتلوا. انا كنقولها لكم، وحنا معاكم وانتم معنا، وحنا عارفينها، ان شاء الله غيكون خير. الناس راه كاين اللي كيكون دون المستوى، ولكن كيطور المستوى ديالو، كيفوت خط الاستواء.